السلام عليكم اخواني اخواتي اصدقائي واحبابي، مرحبا بكم. كما كتشاهدوا هذه تطوان، الساحة ديال افينيدا، اللهم بارك. وتطوان مزيونه جميلة وجميلة جدا، كينقصها غير المسؤولين يعملوا واحد التفاته للشباب ديال مدينة تطوان ويدبروا لهم على العمل، حيت الشباب عاطل، والمسؤولين يتقوا الله عز وجل في هذه المدينة هذه ويخفضوا شوية الاثمنه ديال المواد الغذائية. اما هي كمدينه الصراحة مدينة جميلة وجميلة بزاف وغزال، اللهم بارك. شوف تبارك الله، شوف، ولكن ناقصه شي جوج الحاجات. البطالة، خاص شي التفاته للشباب يخدموا، وشوية ديال التخفيض في المواد الغذائية، شي مراجعه وشي مراقبة هيدا باش ما يبقاش كل واحد يعمل اللي بغا. وبالمناسبة هاد 10 ايام الاخرين العواشر كنقول له يدخل على كل واحد بالصحة والعافية ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.